اخطر خدام على الشركة تاعك هو انت. واذا كنت انت هو احسن commercial في الشركة تاعك، دير في بالك بلي راك راقد على قنبلة مؤقته. بزاف les fondateurs في الجزائر حسابت لهم كي هما اللي يسينيو les contrats ولا يبيعوا وحدهم راهم ناجحين، بصح الحقيقة هي انك راك تبني في سجن ماشي في شركه. الشركة اللي تسحق ال fondateur تاعها باش تبيع هي juste un poste de travail فيه بزاف stress لل fondateur. السلام عليكم، معك عبد الرؤوف باش سايس وراك تشوف في ال business بعمق. اليوم راح نحكيو علاش الشطارة تاعك في البيع هي ممكن تكون اكبر عائق ل la croissance تاع شركة ديالك. في الجزائر عندنا بزاف هاد العقلية تاع المؤسس اللي يدير كلش بيديه، معناتها راهو واقف على الخدمة ديالو. بصح الحقيقة المرة هي انك كي تكون انت هو اللي تسيني les contrats واللي تجيب des opportunités جديد، راك تكونفيرمي باللي الشركة تاعك ما عندها حتى قيمة بلا بيك، وهكذا ما راكش تبني في ال business تاعك، راك juste وظفت روحك عند روحك. بصح علاش نطيحوا في هذا الفخ؟ parce que انت اللي تعرف ال produit، انت اللي عندك الكاريزما، وانت اللي تقدر دير des remises تمتم باش ما تراطيش les opportunités. وال client في الجزائر يحب يهضر مع المعلم. هاد الحاجة حتعطيك نشوة تاع نجاح في البداية تاعك، بصح هذه هي اللحظة بالذات اللي راح تحكم فيها بالإعدام على la croissance تاعك. الشركة تاعك راح تحبس في اللحظة اللي تعيا فيها نتايا. زيد على هذا، كاين واحد القاعدة ذهبية في ال business: إذا حبيت تبدا projet تاع الصح، لازم في ال début انت اللي تبيع الاول. ماشي c'est juste باش تجيب دراهم، بصح باش تفهم ال marché مليح وتفهم واش راهو يحوس ال client تاعك. هذيك la période اللي راح تجوزها في ال terrain هي اللي راح تخليك développer ال sales system تاعك. donc شطارة ما راهيش في البيع، شطارة راهي انك تعرف وقتاش لازم انت اللي تبيع ووقتاش لازم تحبس وديليغي هاد la mission ال commercial ب un système متكامل يقدر يتبعو. donc ال débat الحقيقي ماشي هو est-ce que انت اللي تبيع ولا تريكريتي commercial وهو اللي يبيع لك. ال débat الحقيقي هو وشنو هو ال système اللي راح يبيع في بلاصتكم كاع. المبيعات في ال B2B لازم تولي ميكانيك، كلش فيها محسوب. لازم تولي une machine تمدلها lead من جهة وتخرج لك contrat من جهة الاخرى بلا ما تسحق التدخل تاعك في كل دقيقه. على هذا كان لي شرف وين خرجت وسقسيت بعض المؤسسين و des consultants جزائريين على هذا الصراع. يلا نسمعوا واش قالوا. حنبدا ال projet تاعي، درت المبيعات الاولي، est-ce que من الافضل نكمل نبيع انا ولا نريكريتي عباد اللي عندهم expérience في المبيعات وهما يكملوا يخدموا على ال processus هذا؟ الا ما عندكش باش تريكريتي، surtout ton entreprise جديده، واش داك لهذاك تاع تروح تريكريتي تحصل façon qu'il y a un risque. Obviously لازم تريكريتي عباد، parce que شغل هنايا انا كان واحد ال vision تاع ال e-commerce اللي ضدها انه انت دير كلش. شريكي هنا واش راك دير؟ خلقت لروحك خدمه، درت لروحك خدمه، tu n'es pas un entrepreneur، ماكش رائد اعمال، راك خدام عند روحك. Startup ال founders هما اللي يبيعوا الاولين، ال early adopters c'est ال founders، ما فيهاش اللعب، ممنوع حاجة واحدة اخرى. لا، علاه؟ parce que ال retour d'expérience لازم يكون عند ال founder. Produit ما قدرش تبيعو انت، ما قدرش يبيعو commercial. Le premier commercial, ça doit être le porteur de projet. Et c'est en fonction de ce qui va être développé et aux besoins. لازم نجيب de la ressource. Parce que moi, si je suis développeur d'une solution, نرجع أنا plus le CTO, le Chief Technical Officer de la solution, plutôt qu'un CCO, ouais, un COO ولا un CCO. Hein? علاش؟ Parce que الخدمة à partir de là, elle est différente. Donc ديروا في بالكم بليك at some point كي تكون عندكم activité اللي تدخل دراهم، لو كان ما ديروش الناس يخدموا عليها، وعلى بالي بليك صعيبة وما تلقاش عباد confiance، ورانا في سنوات باش تلقى في العام يبان لك واحد زوج confiance، راك شايف، mais الغالب لازم ديرها، parce que لو كان ما ديرهاش، نهار تحب تدي vacances يحبس المدخول. كلش. هذا ما كان. حنا في الشركات الناشئة نخدموا على مبادئ بول جراهام. بول جراهام يقول لك في الاول انت اللي تبيع، يعني ballot pioche، وانت اللي تخدم في الموضوع وتسمع ال feedback تاع الزبون وتعاود تحسن تجربه المستخدم مع المنتج نتاعك. وممكن في الشركات التقليدية يكون الموضوع يحكم ضوابط اخرى، ولكن البيع جزء مهم في حياة الشركة ولازمها تمارسه. وقد ما ريحت مازالك في ال sales حتى تولي كبيرة الشركه، تماك تجبد روحك، قال ما تقدرش، الله غالب. وهكذا راح نعرفوا بلي المبيعات ما راهيش علم دقيق، بصح هي لعبة تاع توازن. دركا جدالتك باش نسقسيك، وراح نعطي لك 3 questions ونتمنى تشاركهم معايا لتحت في les commentaires. اذا غبت على الشركة تاعك لشهر واحد برك، est-ce que حيتسينياو des contrats جدد ولا والو؟ La question deuxième، est-ce que عندك un script ولا un processus مكتوب يقدر اي واحد commercial عنده des compétences moyennes يقدر يتبعو ويجيب des résultats؟ La question troisième، est-ce que راك تخسر des opportunités دركا juste parce que ما عندكش الوقت باش تريبوندي؟ اذا كانت la réponse تاعك لا لا، على الاقل على les deux questions الاولين، دير في بالك بلي راك تكذب على روحك. اذا مازالك مداير في بالك بلي راك تخدم وراك تبني في شركه، راك c'est juste تكري في un poste de travail لروحك عند روحك. المبيعات هي الموتور تاع la machine تاعك، والموتور اذا يسحقك انت باش يدور الماشينه تاعك، vraiment راهي حابسه. في الحلقة الجاية راح نروحوا لعمق اكثر، حنهضروا على الصراع بين المبيعات وال branding، وشنو هو اللي يسبق؟ est-ce que لازم تبيع باش تخدم ال branding تاعك، ولا لازم تخدم على ال brand اللي يبيع لك من بعد؟ وهذا هو ال débat اللي راح يبين لك علاش المبيعات تاعك راهي vraiment صعيبة دركا. سلام.